بابا خليني اداوم كلية حباب. بعد ما وافق أبوها على دخولها الجامعة. أموت عليك أني. بالحلقة القادمة شنو المواقف اللي راح تتعرض لها؟ طيبة يوم وش بيش حبيبتي صاير؟ طيبة الليلة 11 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.